السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير، وكل عام وأنتم بألف خير يا رب، وينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية. اليوم بما أنه أول يوم رمضان، إن شاء الله كل عام وأنتم بخير. طبعا إحنا بنحب دايما نعمل أكلة بيضة مثل ما بتعرفوا. طبعا اليوم طبعا اخترنا لكم أكلة كتير طيبة، طبعا هي يمكن ما لها معروفة عند كتير عالم، فاليوم حبيت أعمل لكم كفتة باللبن. طبعا هاي الأكلة كتير طيبة ويمكن الأغلبية ما بيعرفها. خلوكن معنا اليوم، تابعوا الفيديو للأخير. طبعا لا تنسوا ال like والتعليق، خلوكن معنا. بالنسبة للمقادير عندي ملح، فلفل أسود، توم بودرة، والبابريكا حلوة. إذا بإمكانكم انتم هون كمان تستخدموا البابريكا الحدة. عندي معلقة نعناع، بقدونس مفروم، بصلة ناعمة أو بالبراشة، توم، كزبرة. طبعا اللحمة بإمكانكم انتم تستخدموا الخروف أو اللحم البقر. وعندي البطاطا الصغيرة. هلا بالنسبة للنعناع والثوم والكزبرة بدي أحطهم على جنب، ما راح استخدمهم هلا. بحط البهارات، بنزل البصلة والبقدونس. طبعا هلا بدنا ندعى اللحمة. بالنسبة للبصل انتو اذا بتبرشوه برش بده يكون مصفى من المي، نحطه بالمصفاية ونعصره شوي. هلا بدنا نجيب صينية. هلا بعد ما جبنا الجار بدنا نشكل عنا اصابع اللحمة بهذا الشكل ونحطها بالجار. بامكانكم انتو كمان مثلا كرات تسووها، هاي على ذوقكم بتصير حسب ما انتم بتحبوا. بالنسبة للحمة انا استخدمت هون اللحمة طبعا فيها شوية دهنة مشان تعطي كمان طعم طيب للأكلة. خلصنا هذا الطبق. هلا بدنا ناخده على الفرن حرارة 220 تقريبا شي 10 دقايق 12 دقيقة. وهي شكل اللحمة هلا بعد ما طلعناها من الفرن. هلا بدي احطها على جنب. هلا بالنسبة للبطاطا بدي اقطعها بهذا الشكل بالنص، اعمل كل حبات البطاطا. طبعا انا هون البطاطا غسلتها منيح ومسحتها، شوية ملح، شي معلقة صغيرة، فلفل، زيت زيتون، رشة من البابريكا الحمراء، ونحركهم منيح. وهلا اما بتاخدوها على الفرن، بنصفها بالصينية وعلى الفرن، او على المقلاية على الغاز، هاي اختيارية الخطوة انتو كيف بتحبوا. بعد ما حطينا المقلاية على الغاز بننزل زيت عادي، بنحط البطاطا، وبنخليها شي 5 دقايق 10 دقايق. هلا انا هون حطيت كمية اللبن اللازمة، بحركها منيح. وبجهز كمان زبدية نشا، هون حطيت نشا مع مي، وبحرك هلا اللبن. هلا انا كمان هون قليت عندي لوز، قليته كمان. هلا بدي انطر هلا ليغلي اللبن. هلا بعد ما سخن منيح عندي اللبن بدي انزل له النشا. وبنزل عندي اللوز. بدي اعمل هلا هون التقلاية. طبعا بدي اضيف هلا معلقة النعناع، النعناع بيعطيها طعمة كتير طيبة. هلا بنزل هون التومة، نزلنا الكزبرة. شو طابخين انتو بالمناسبة اليوم؟ بعد ما قليناها بنرد بنرجع وبننزل، نجيب هالمعلقة. الله الله الله، بنطفي الغاز. هلا بدنا نسكب اللبن. بعد ما استويت هلا البطاطا عنا بننزلها بهذا الشكل بين الحبات. الروايح يا جماعة لا تقاوم، يعني أكيد إنه الواحد صايم رح يجوع بزيادة يعني. بننزل اللبن، الله، بسم الله. جنبها بإمكانكم تقدموا الرز على كيفكم. رشة خضراء. إن شاء الله ينال إعجابكم، وصياما مقبولا وإفطارا شهيا. صحتين وعافية.